أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. سبحان الله، ما شاء الله. هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. نعرہ تکبیر، شان قرآن، عظمت قرآن، تلاوت قرآن، زینت القرآن قاری اکرم صابر صاحب، سالانہ اجتماع جامعہ عبداللہ بن مسعود. نعرہ تکبیر. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض سبحان الله، ما شاء الله ما شاء الله. وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. شان قرآن، عظمت قرآن، زینت القرآن قاری اکرم صابر صاحب، شیخ الحدیث والتفسیر حضرت مولانا مفتی حبیب الرحمن. درخواست تھی سالانہ اجتماع جامعہ عبداللہ بن مسعود. نعرہ تکبیر. لا إله إلا الله. ما شاء الله بارك الله. اللهم زد فزد. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. ولله الحمد. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم
अजमत कुरान उस्ताजुल कुर्रा कारी अकरम साबिर साहब शेखुल हदीस हजरत मौलाना मुफ्ती हबीबुर रहमान दरख्वास्त थी सालाना इज्तिमा जामिया अब्दुल्ला बिन मसूद नारे तकबीर صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم.